دعاء الوضوء. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أدعية تقال في أول الوضوء وبعده، فنقول في أول الوضوء بسم الله، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: توضأوا بسم الله، وقال: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. أما الدعاء الذي نقول بعض الوضوء: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.